طبعا كوندور الراعي الرسمي لهذه الطبعة الجديدة من الصالون الدولي للجزائر، تشارك بمنتجات جديدة، إطلاق هواتف نقالة جديدة، إطلاق تلفزيونات جديدة، إطلاق آلات طبخ جديدة، وإطلاق ثلاجات جديدة. إذن هذه الطبعة تميزت أيضا بوجود عدة ديزانيماسيون، عدة تظاهرات يعني خاصة بالفريق الوطني، لأننا الراعي الرسمي للاتحادية الجزائرية لكرة القدم وللفريق الوطني. لهذا فوجود ألعاب خاصة بكرة القدم كوم انيماسيون في جناح كوندور، بالإضافة إلى تنظيم يعني مسابقات لربح هدايا كثيرة. نواصل العمل بصفة عادية جدا، الدليل أننا أطلقنا عدة منتجات جديدة بمناسبة الصالون الدولي للجزائر. الكوندور يحاول ككل مرة أنه يوفر لكل الجزائريين آخر ما استجدت به التكنولوجيات، سواء كانت في الهاتف النقال حتى في الأجهزة الإلكترومنزلية ولا حتى في الحواسيب، لنمكن المواطن الجزائري عامة من الولوج لهذه المنتجات وبأسعار جد تنافسية. كل ما أطلقناه من مشاريع نواصل العمل فيها بطريقة عادية أيضا، وتأخذ الوقت اللي لازم يعني حتى نحققها على أرض الواقع. Vous pouvez constater عندنا لا gamme جديدة تاعنا، فوالا اللي بريزونتيتها لكم درك على. En ce qui concerne la fourchette des prix, la fourchette des prix elle est vraiment abordable et accessible. On a من 30 000 jusqu'à 75 000. Donc كل واحد il va trouver l'usage تاعو واش راهو يحب. Ça dépend كل واحد كيفاش يستعمل البيسي. On a كاين les étudiants ما يحتاجوش مثال par exemple بيسي بزاف puissant. Donc عندنا les PC اللي راهم à 35 000 qui parfaitement conviennent les étudiants تاعنا. كما كاين les professionnels اللي يحوسوا على لا سميتو لا بويسونس ولا عندنا هذوك. كما قلت لكم درنا ان افونسمون تاع لا غام تاعنا جيمر، حبينا نتوشيو هذه لا سيبل كي حسينا بلي اللي شويه ديليسي اون الجيري. دونك اون ا بروبوزي سكي ا دو ميو واش كاين في السوق ماشي لوكال مي العالمي. عندنا شغل دي بروسيسور دو 8 جينيراسيون كي بوف الي حتى ل 4.6 جيجا هرتز كوبلي ا 32 جيجا د رام et 16 جيجا د رام، زيد لهم اون كارت جرافيك انفيديا اسي بويسونت. حنا ماذا بينا كو لا سيبل هذه تحس باللي كوندور راهي تخمم عليها وراهي تشوف معاها وراهي دير لها توفر لها في المنتوج هذا اللي طون كانوا يستناو فيه. حنايا فوالا اون ايسيي دو كان بريزونتيو كاع لي نوفوتي تاعنا جديده. باغ اكزومبل نبدا نحكيو شويه على ال 1. ال 1 تاعنا سي ان 11 بوس. لافونتاج تاع ال 1 تاعنا سي كيخدم اون ميم طون بيسي و طابلات. دونك عندكم لو جوا كاين واحد مثال اللي يحب يستعملوا بزاف ومن بعد ابخي في الليل يديرونجي شويه كيعود مثال اللي يستعمل في البيسي يقلبوا يرجعوا طابلات يخدم به تاكسيلمون بارلون اليز. ولا عندنا يجي ال 2. ال 2 راهو 14 بوس، هذا لا فيه ان اتوم 2 جيجا د رام 32 ديسك دور. هذا لا يساعد بوكو بلوس بور ان يوزاج شغل يسيرفي سور انترنت ولا يشوف بيه يوتيوب ولا يساعدو. Il est très fin, عنده واحد 1,5 سنتيمتر برك، دونك يتحط بارفيتمون كو سوا في الصاك ولا في اون ساكوش ولا ما يديرونجيش. عندنا لو ال 3. لو ال 3 هذا لا سي كيما لا كونفيغوراسيون هذه اللي جازت. باغ كونت عنده افونتاج، عنده دو كولور. لا كولور تاعو عنده الجولد وعنده لو سيلفر. فوالا عندنا البرايم بوك بي 2 اللي جا اون كولور سيلفر، هذا سي 15 بوس اللي فيه سيليرون 4 جيجا د رام et 500 ديسك دور. الحاجه لافونتاج تاعو انه عنده ان ايكرون فول اتش دي 1080 بي، دونك اللي يحبوا يشوفوا به ولا لي فيلم ولا لي سيري ولا يساعدهم بالبزاف. دونك من هنا ابخي نطلعوا لا غام عندنا الاول ان وان هذاك تاعنا جديد اللي لونسيناه. هذا الاول ان وان لافونتاج اللي عنده سي راهو اكسترا سليم، جوست 0,7 ملم ميم با 1 سنتيمتر. عنده اون دال دو 21,5 بوس اون فول اتش دي. دونك فريمون اللي يحب يستعملوا بور البيرو ولا راح يساعدوا ولا يحطوا في الصالون تاعو ولا باسكو اوليمون لافونتاج تاعو انك باغ اكزومبل يا دي بارون اللي يحبوا يستعملوا لي زونفون تاعهم ينسيهم لانفورماتيك ماذا بهم يكونترولي واش راهم يديروا. دونك اوليو يشيلوا لابتوب ولا يروح به لا شومبر تاعو يبريفير يحطوا اوليمون في الصالون ولا ويكونترولي واش راهو يدير. او ميم طون لونفون يفا سينيسي للموند انفورماتيك. وكما قلت لكم ثاني اون لونسي ثاني لا غام تاعنا هاو ليكسكلوزيفيتي جيمر تقدروا تشوفوا معنا كاين هاي اون باك لايت تو سكي لي زافونتاج تاعو. هذا سي فريمون بيسي تري بويسون ديستيني بوكو بلوس بور ان يوزاج جيمر او بيان بروفيسيونيل انفوغراف او اركيتكت. فوالا هذه اونسومبل توت لونسومبل دو لا غام تاعنا.
Exactement. L'offre pour les étudiants, c'est le pack P2. Les fait avec le 15 pouces, c'est les ronds 4 Go et 500 disques durs. Nous avons une sacoche, cartable plus un antivirus d'une année, plus un casque et une souris sans fil. Condor, pour le prix de 36 100 dinars. Et là aujourd'hui on est passé comme signature Pat Hamedi à Hamedi tout simplement parce que on va faire déjà on fait des trucs en dehors de Pat aujourd'hui et on va aussi s'étaler sur d'autres produits. Donc on a pensé à zapper la notion Pat. Et dorénavant là où vous trouvez le logo Extra Hamedi, nous travaillons sur un label de qualité donc sur tous les produits qu'on va faire prochainement. Actuellement ce qu'on fait, haute qualité, avec un prix qui reste toujours plus ou moins accessible à la majorité des Algériens. Donc voilà, on va prochain slide. Donc en 2018, nous avons lancé une nouvelle gamme qui est le couscous intégral ou bien complet. Il fait des bienfaits اللي déjà هضرنا عليهم comme il est riche en fibres, يسهل عملية العبور أكثر من يعني الكسكس العادي، فيه دي فيتامين أكثر من الكسكس العادي etc. Donc وعدتكم باللي on va lancer aussi des pâtes alimentaires qui vont enrichir la gamme intégrale en Algérie. Sachant qu'aujourd'hui l'offre de pâtes alimentaires intégrales, entre parenthèses au blé complet aujourd'hui en Algérie, ça par rapport à la demande. Donc il y a des marques qui sont extrêmement chères, il y a des marques peut-être qu'on pense qu'on peut faire mieux en termes de qualité. Pour des nouveaux investissements, peut-être ce n'est pas le bon moment. ممكن يكون هناك تخوف من بعض المتأملين الاقتصاديين لازم يستناو يعني النظام الجديد، الدستور ممكن يكون فيه تعديلات، ممكن يكون قوانين جديدة اكسترا. دونك ممكن إذا حبيت تستثمر في مشروع يعني مهم والله كبير هذاك ممكن يكون بعض التردد من بعض المتأملين. اما احنا كان عندنا ديجا مشاريع اللي كانت ديجا تخاصي اللي ما نقدروش نحبسوا اليوم في نصف الطريق، والمنتوجات الجديده اللي رانا نديروا فيها في مصنع تاعنا اللي ديجا il existe. Donc ce qu'on veut c'est des nouvelles recettes, c'est des trucs créatifs etc. اللي ما تاثرش علينا العوامل الخارجيه باش نصدروها وحنا باش نعملوها. اما الخارج والتصدير توصل العالم ما يحبسش.
دونك وحنايا كشركه مواطنه التصدير يهمنا بشي كثير، لانه توقعنا انسداد يعني في اي مجال، في اي شركه حابه تروح بايدي توصل الفو كيل سيكسبورت، لانه السوق المحلي اليوم ولا غدوه راح يعرف انسداد. لازم دونك اي متعامل طموح، je dirais bien طموح، اللي حاب يروح بعيد il faut qu'il s'exporte. و pour exporter c'est pas facile، لازم يكون فريمون كرياتيف، لازم يكون فريمون كومبيتيتيف، لازم يكون يسمح من حقه في حوايج اون لوكورونس باغ اكزومبل لو بينيفيس ما يخممش عليه اليوم راه يجي بعد 10 سنين ولا 20 سنه واحده اخرى. دونك هذه احنا ما تخوفناش يعني الوضع الحالي. احنا دي زالجيريان ابخي تو، حنا ولاد الجزائر، اون با ان بلان بي، ما نقدروش قال ما نستثمروش في الجزائر وغدو نروحوا نستثمروا في بلاد واحده اخرى. باغ كونطخ الامريكان والمولتي ناسيونال عنده لي بي كامل بوغ لي متاحين ويقدر يستثمر وين يساعدوا الحال. احنا اليوم كمتعامل جزائري واقتصادي ومواطن، احنا سي لو مومون باش نبرهنوا باللي حنايا ولاد الجزائر، وحنا اللي نهزوا الجزائر ونطون با دي انفستيسور اترونجي باش يهزوا لنا بلادنا. دونك فوالا ما كان حتى مشكل. هذا هو المومون اللي صح يبان ويناه اللي صح مواطن ومستثمر وجزائري صح من واحد اخر. صح ممكن يتخوف انه ما يستثمرش بحاجه جديده، مي ما يعاودش يركلي اللور يغلق ولا يخمم يروح لبلاد واحده اخرى ولا ذاك. نو autant que Ben Hamedi, nous n'avons pas un plan B. Nous avons que l'Algérie, comme plan A, comme plan B jusqu'au plan Z. ما عندناش حل واحد آخر. Pour avancer, pour mieux vendre، باش نبقاو نحكموا حنايا الخدامه تاعنا ونقدروا نبقاو نسلكوهم ونقدروا نبقاو توجور نساهموا في البنوك وفي لي زامبو اكسيتيرا. Nous devons travailler. دونك ما عندناش حل واحد اخر، لازمنا نخدموا، لازم نخرج منتوجات جديده، لازم نعمل تخفيض، لازم كذا. هذه هي دونك فوالا. حاليا راني قلت لك في 2019 ديجا حلينا دو بيي جدد على كل حال، اللي هما قلت لك لا غامبي اي لو سينيغال. اي نو افون اكسبورتي بلوس كون فوا. نعتز حنايا بحاجه كيما هذه. Aujourd'hui on a exporté pour 10 pays étalés sur 3 continents، c'est très important. وفي نفس الوقت ما نساوش باللي ماهيش سهله، ماناش حنايا اول واحد يروح يكسبورتي في لا غامبي ولا في السينيغال ولا في اوروب. دونك حنايا شاك جور اون ابرون، دايرينها حنايا كوم هدف ان نكسبورتيو اكثر، سوا في لي بي ديجا اللي رانا نيكزيستيو فيهم، وزيد نحلوا اسواق جديده كيما البارتناريا اللي درناها مع لا سوسيتي كنديان. ميم سي نخدموا سو سا مارك، سا غاست نوتر برودوي لكن كيفاه وراح تستفاد منه كيما نقولوا حنا الدوله الجزائريه. ما يهمش دوك بلا مارك تاعي ولا بلا مارك تاعو، بوغ ان ديبي نتعلموا منه حنايا، ومن بعد نحل نديروا لا مارك تاعنا باغ لا سويت. نو افون اكسبورتي بور لي بات اليمونتير اي كوسكوس. ممكن يخفى لكم بلي اونفان لا ماجوريتي دو بيرسون يعرفوا بلي نو افون 3 مارك. نو افون اكسترا بن حمادي، نو افون لالا، نو افون زينه. كي نقول لك اكسترا نيكزيست با في لي 3 كونتينون، في لي كامل لي بي، باسكو لا pour être créatif وحاب تروح بعيد tout ça. chaque pays عنده ses habitudes de consommation, ses habitudes de conditionnement تاعو. واحد يقول لك اعطي لي 500 غرام، واحد يقول لك عندك 1 كيلو اكسيتيرا. لازمك تلقى له الحلول لانه هو عنده العرض. لكن كيفاه ما يحتاجكش انت يعني كي تجي تشوف. لكن كيفاه دونك يا تعطي له ان تروك تري انتريسون، ان برودوي كيما راهو حاب هو والله او مينيموم. هذه او مينيموم، سينون باش يحبس مع واحد ويبدا معاك نتايا اللي كان هما دي برودوي دي مارك ولا دي زونتربريز كيما نقولوا حنا لي زونتربريز تورك عندهم تدعيم في التصدير بلوز امبورطون كو نو مالوغوزمون كيما نقولوا حنا، وكي اكزيست ديجا في هاد لي بي تو سا. دونك حنايا اون دوا دوبلي ليفور وباش نلحقوا. سي با سوفيزون دو فير اوتون كو لي زوتر، الفو فير بلوس كو لي زوتر وباش نلحقوا ما نعرف. هذا تي اللي قلتي لي لك حنديروه ولا مانيش حنديروه. احنا خممنا في اللورج اللي شفناه باللي كيما نقولوا حنا في البريوريتي بلوز امبورطون كو كسكس بالخضر. ممكن نديروه نو بور هذا العام نو، ما نكذبش عليك نو بور الكسكس بالخضر اونيتمون واحد ما ريكلام عليه. تكون شفنا بلي كاين طالب وكاين هذاك اون لو في ما كاين حتى مشكل، اون بو الفيغ دون ان موا نديروه. عندنا الوصفات تو سا ابخي فيغ بوغ فيغ ومن بعد ما تتبعش ومن بعد تخليها هكذاك. نو حنايا نديروا حاجه
باغ لا سويت لازم نكومونيكيو عليها، لازم نكومونيكيو لي بيان في اكسيتيرا، مش نحطوها ومن بعد ما تمشي لناش والله هذاك نو. Voilà, aujourd'hui c'est commandé d'y aller aussi vers des pâtes complètes. C'est très bon pour la santé, c'est léger, et la digestion qu'à faire. Voilà. Et il y a quand on parle de santé, il faut y aller vers des choses.